رحم الله والديك. والديك والله. انت شعليك؟ وينه؟ تعال تعال. بس قل لي. تعال، هذاك وياه هناك تراث المندي يصير بالشارع الثالث. انت تدلل وتظل تسال، ترى ما لي خضية. لا لا لا، امشي بس امشي، ما عليك، سهلة سهلة. يلا امشي، ما عندي شيء. ايه يلا. هذا الروان. ايه، تربك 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 تربك، حاجة انا مش اقول لك. شوف شوف، هذا السيتي مول هذا. ايه. ايه، لا شافتنا منين نركض. ها هي. ما يخالف. طربق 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 طربق. لا لا لا، لا تركض مثل ما انا أركض. ليش ركضتني؟ ايش بيك؟ حتى نجوع، ومن نجوع حتى ناكل هواي، لان المندي مالتهم طيب. انا راح انقط، مو راح اجوع. طربق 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 طربق، يلا رايح. لا تعال. وين؟ لان الشارعين مو بيهن. وين؟ منا. والله تعبتني. لا ما تعبتك، ذول الشرطة اجوا. يمه. حتى ما ياخذونه وما ناكل. ناكل لو نروح؟ لا لا لا، شوف. وين صار؟ هذا شوفه، هذا قريب مطاعم تراث المندي. اخيرا. تفضل تفضل. شنو هاي تراث من جوا؟ يلا وين الكابتن؟ نزل بسرعة. اعطينا مجال شوي، اعطينا مجال. شنو بعد ما اقدر. هذا الكابتن. اهلا ومرحبا، مطرا وسهلا. اذبح يا فلاح. شنو اذبحوا؟ انا احب الدجاج، اريد النص دجاجه. انا اريد لحم، سمعت اللحم عندكم يتفلت بسرعة. بيك خير، تدلل، دقائق والطلب يمك. شكرا على الترحيب. شنو هذا بيب بيب؟ شو بسرعة اجي. بالعافية. الله يعافيك. هو بس اللحم، شوف الدجاج مالتهم شلون شهي. والله طيب. شنو هاي؟ ولي. اعطيني لحم وياك. لا ما طيب. شوف الدجاج. ثلاث شغلات تسوين بحياتك. شنو إنه؟ لا تشرب لبن ويا الاكل، إيه. ولا تاكل بسرعة، إيه. ولا تاكل من عند اللحم. صار وانت شغلتين سويهن. شنو؟ من تطلع اخذني وياك، ومن ناكل شربنا شاي. محتاجين شيء حبيبي؟ لا رحم الله والديك، بعد ما اقدر. الاكل عجبكم؟ الاكل مو طيب. لو عاجبك شو تسوي بالصحن؟ لو مو طيب ما كان ناكل. انا راح اقوم اغسل. يلا روح غسل، جاي وراك. شنو هاي؟ شوف المغاسل كلها ذهبيات. اول مرة اشوف مغاسل احلى من بيتنا. شلون انام هنا؟ اخاف ما يخليني. شنو رايك بالاكل؟ كانه ما طبخ امي. تعال تعال اشربك شاي. عافية، مشيت بنصيحتي. انت تجي مو بس تشرب شاي، حتى يلعب وياك، يعتبرك ابن اخوه صغير.